Bismillahirrahmanirrahim. Salam alaikum. Donc, on a la conclusion. Conclusion, calculer le rapport de transmission globale RG, sachant que RG c'est égal à R1 fois R2. Donc, on a RG, طلب مني باش نحسبها R1 fois R2. Donc, on dit RG c'est égal à R1 fois R2. C'est برشا question هذا. Directement باش نعمل application numérique. عندي R1, عندي R2. Donc, نجم نطلع RG. RG c'est égal à R1. طلعناها بكري ك R1 كان تتذكروا. مش هذه الباج R1 هاي 2 tiers. Donc R1 c'est 2 tiers. باش نكتب على هنا R1 2 tiers. R2 c'est égal, شوفوا R2 مع بعضنا. R2 c'est égal à 1 quart. R2 c'est égal à 1 quart. باهي نجي لهنا توا. دونك نعوض R1 1 quart. R1 هي 2 tiers. 2 tiers باش نضرب 2 tiers في 1 quart. نضربو 2 fois 1 و 3 fois 4 جينا 2 sur 12. 2 sur 12 simplifié par 2 جينا 1 sixième. Donc le rapport هو 1 sixième. باهي هذا سهل. السؤال هذايا هو اللي فيه شوية إشكالية. Calculer donner une autre méthode pour calculer le rapport de transmission globale RG. طلع لي بطريقة أخرى. باهي طريقة أخرى هذه تقراوها في التروازيام. دونك طريقة أخرى شنو هو الطريقة الأخرى؟ يبدأ عندك plusieurs roues de friction ولا هما transmission par plusieurs éléments. مثلا عندك رو كبيرة تدور في رو صغيرة، الرو صغيرة هي بيدها تدور في رو نعملوها أكبر برشا. دونك في الحالة هذه شنو اللي باش يصير؟ هذه نسموها باش نسموها هذه نسموها 1 رو 1 رو 2 رو 3. باهي عندك دو ميثود. الميثود الأولانية طلع الرابور بين ال1 و 2 برك تكتبوا هذاك طلع الرابور هي R نسموه مثلا R1 بين ال1 و 2 نسموه R1 2 خير. R1 2 هذا الرابور الأولاني بين ال1 و 2 تنسى هذه مش موجودة. تعمل الفيتيس نتاع sortie R2 N2 sur N1. هذيك كيفاش نطلعو الرابور ولا الديامتر نتاع 1 العكس معناها الديامتر نتاع 1 sur الديامتر نتاع 2 وطلع الفيتيس R بين 2 و 3. هذا بين هذوما الزوز هذه تلغاها طلع الرابور بين هذوما الزوز. الرابور جلوبال نتاع السيستم اش معناها جلوبال؟ معناها كيفاش دخل الموفمون كيفاش في السورتي كيفاش خرج الموفمون. دونك اللي هنا رابور جلوبال نسموها عادة R توتال ولا RG. RG c'est égal R1 2 بين ال 1 و 2 نضربوها فوا R2 3. الرابور الثاني نضربو هذوما نتحصلوا على الرابور جلوبال. هذه الطريقة الأولى اللي عملناها احنا صحيح. هذه بريمير ميثود. باهي دوزيام ميثود اللي هو طلبني باش نطلعها. دوزيام ميثود كي يبدا عندي سيري يسموه هذايا تران معناها سيري مجموعة في جورة بعضهم. لي رو انترميديير باش نلغيهم. نلغي الرو انترميديير نطلع الرابور حتى كان يبدا عندي 2 رو 3 رو بجنب بعضهم. باش نعمل لكم الكام تاع 3 رو 4 رو معناها واحدة أخرى هنا واحدة هنا مثلا في الآخر واحدة هاك عندهم دي ديفيرونت ديامتر. دونك نلغي الانترميديير الزوز هذه وهذه. هذا لونتري كيفاش لونتري وهذا السورتي كيفاش خرج في السورتي الفيتيس نتاعنا. دونك شنو نعمل الرابور جلوبال تبع بالروج. رابور جلوبال سي ايغال الفيتيس نتاع الفيتيس ان دو ريسبتريس سورتي معناها ريسبتريس نقسمو على الفيتيس تاع موتريس. دونك
ريسبتريس اللي باش تستقبل في الاخر بالكل في السيستم تاعنا هي 3، دونك سي ايغال ان 3 ديفيزي بار ان 1 و2 هذيك نلغيها. دونك هذا هو الرابور جلوبال ان 3. هذه الفيتيس تاع هذه نقسموها على الفيتيس نتاع هذيك. بالنسبه هذه الفيتيس، بالنسبه للديامتر نولو نقسمو بالعكس. كي جا عندي الديامتر نقسم الديامتر نتاع لونطري هذا بالديامتر، الديامتر نتاع هذه ديفيزي دي 1 ديفيزي بار دي 3. هذا رابور جلوبال في الميثود الثانيه، عكس هذه معناها. دونك هذه الطريقه الثانيه. دونك نجي لهنا باش نكتب دوني نوتر ميثود بور كالكولي ار جي. دونك ار جي سي ايغال الفيتيس دو سورتي، نكتب له راهي ديما هي الفورمولا هذه جينيرال، هذه بلو جينيرال. فيتيس دو سورتي معناها ريسبتور ديفيزي بار الفيتيس موتور اللي ريسبتور سيرو دي فيتيس موتور، اللي هي في الحاله نتاعنا هنا ريسبتور الاخراني بالكل اللي باش يستقبل الموفمون هو هذا 7 رو 7 ان 7 سور. هذا باش يستقبل الموفمون منين جاي من هنا، يدور هكا ويمشي هكا ويرجع من هنا. دونك هذا ان شنو هذا نسيتو انا ان 3 في بالي، ان 3 بالضبط ان 3. دونك سي ان 3 باش نعاود نكتبها ار جي سي ايغال ان 7 سور ان 3. ابليكاسيون نيميريك ار جي سي ايغال ان 7 ان 7. تو باش نفركس على ان 7 ان 7 7 7 هاي 250 ان 7 250. باش نجي لهنا نكتب ان 7 هي 250 ديفيزي بار ان 3. ان متاع 3 هو ان متاع الموتور كان تتذكروا اللي هو 1500. ان 3 هو 1500. جوست نثبت من هذايا ان 3 هو ان 1 خدمناها هاي ان 3 هاي ان 3 تيكال ان 1500. دونك خدمناها الكريكا 1500. دونك 250 ديفيزي بار 1500 زيرو هذايا اون سامبليفي بار لي زيرو. دونك كي نحسبوها هذيا 150 باش تجينا بالضبط نجم تحسبوها نسامبليفي بار 25 25 في 6 تجينا 25 في 6 بالضبط تجينا 100 ان سيزيام. ان سيزيام هذيك هي نفسها لقيناها بالطريقه الاولانيه. دونك نذكركم الرابور دو ترانسميسيون ديما هذه فورمول جينيرال باش نسطرها. الفورمول هذه جينيرال. بون السؤال هذا صعيب شوي، دونك توقع في الدوار سانتيز باش يجيك سؤال صعيب شويه نتاع الكلام الدوي نتاع الكلام ده باش نفرقوا بين الكلام ده. نعطوا 18 و 19 ويبدا ثم فرق بيناتهم بين النيفو نتاع الكلام ده، شكون فاهم برشا شكون فاهم شوي شكون احنا ماشي. باهي سو ميكانيزم هذايا ساهل. سو ميكانيزم اكسيلير لا فيتيس ولا رالونتي لا فيتيس؟ الميكانيزم هذا يقوي في الفيتيس ولا ينقص في الفيتيس؟ دونك في الحاله هذه نمشي باش نعملوا رابيل صغير. اذا كان عندك اير رابور بصفه عامه اقل من 1 0.5 0.3 0.25 0, معناها اقل من 1 راهو رالونتي ينقص في الفيتيس. واذا كان اير رابور اكبر من 1 2 3 كذا 5 راهو اكسيلير لا فيتيس. دونك اذا كان اقل من 1 واضحه اقل من 1 0, راهو رالونتي. اذا كان 1 2 3 1 اذا كان 1 راهو ما يحافظ على الفيتيس. بون ما نكتبوهاش هذه خاطر عاده معروفه. اذا كان 1 راهو لا ميم فيتيس.
هي بيتا، هذه معروفة، هذه ما نكتبوهاش، اما هذوما نركزوا على هذوما اكثر. اذا كان اقل من ان راهو رالونتي، واذا كان اكبر من ان راي اكسيلير. باهي طريقة أخرى نجمو نعرفو بها أكسيلير ولا رالونتي، نشوفو لونتري كيفاش جا الفيتيس وكيفاش خرج. إذا كانوا كبر راهو أكسيلير، أو وإذا كانوا نقص راهو رالونتي. وبيناتنا راهو إذا كان حكالك ريدكتور راهي رالونتي، من غير ما تكسر راسك. ريدكتور اسمه ريدوي، ينقص معناها بالفيتيس، رالونتي لا فيتيس. نثبتو احنا ترى عندنا رابور الساعة أقل من ان سيزيام أقل من دونك رالونتي. عندنا الفيتيس كيفاش جانا الفيتيس، جانا 1500 كيفاش خرج في السيت ان سيت شفناها بكريكا، ان سيت 250 من 1500 طاح ل 250 دونك رالونتي. دونك هنا جوستيفي فوتر ريبونس. هنا الريبونس كومون جوستيفي كار لو رابور ار جي جلوبال بالطبيعة أقل من تنجم زادة تفسر له باللي انت في هذه صحيحة حتى لهنا سي بون. تنجم زادة تزيد توضح له معناها السورتي ان لونتري معناها كيفاش دخل الفيتيس 1500 ان اقل من ان سورتي نتاعنا هي في السيت. إذا كان كتبت له هذيا بركة ظاهر الفيتيس في لونتري جاء أقل من السورتي، سامحوني 1500 أكبر، دونك نبدو ان سيت أوضح. سامحوني ان سيت سورتي في الان سيت أقل من 1500 في الان دونك هذه 250 أقل من ان هذا أوضح. B. Par quel système de transmission on peut changer le système 1? Par quel système de transmission on peut changer le système 1? السيستم 1 يحكي على هذا، عندي شيما أوضح. هذا système de transmission يحكي على هذا باش نجمو نعوضو. هذا احنا قرينا ثلاثة حاجات 3 تيب دو ترانسميسيون في البريمير اني اللي هما بولي كروا رو دي فريكسيون، هذوما زوج ريناهم. وثم واحدة أخرى ما حكيناش عليها في الدرس هذا اللي هي نفس كيما البولي لكن فيها دي دون بالسلسلة نتاع البسكليت الشين هذيك. دونك باركيل سيستيم نجم نعوضوها بالسلسلة تولي ما عادش. علاش ما نعوضوهاش رو دي فريكسيون مرة أخرى؟ على خاطر رو دي فريكسيون كي يبداو رابروشي قراب لبعضهم، أما ذوما بعض يلزمني سلسلة. دونك par système pignon et chaîne par pignon et chaîne نجم نعوضوها par pignon et chaîne. دونك البارتي هذه سايي باش نتعداو في الفيديو القادم لي ليزون ميكانيك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.